قبل ما نبداو باش تكون لا كونسونطراسيون ديالكم او توب وتفهموا لي كور مزيان. بريميرمون ديروا لي كيت، دوزيامون بعدوا عليكم التليفون، تروازيامون سدوا السوشيال ميديا وعيشوا الكور. ليتس جو على بركه الله. السلام عليكم ورحمه الله، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم اليوم في لا سويت ديال الفيديو اللي فات اللي فيه اكزرسيس في فاريابل الياتوار كونتينيو. كيف ما شفتوا اخر مره حسبنا ليسبيرونس، الوغ اليوم غادي نبداو في هذا لا فيديو غادي نبداو من لا فاريونس ونكملوا ليكزرسيس ديالنا. الوغ تبعوا مزيان وان شاء الله غادي تفهموا كلشي بيان. دابا نمشيو لو كالكول ديال لا فاريونس. لا فاريونس هي او اكس كاري موان ليسبيرونس ديال اكس لو تو او كاري، وهذيك او اكس كاري راه هي من موان لانفيني بلس لانفيني اكس كاري اف دو اكس تي اكس. نفس الطريقة، حيت هادي من زيرو لهنا راه هي هكا هنا زيرو، دونك هادي غتقسم اصلا من موان لانفيني لزيرو، من زيرو بلس لانفيني ديال اكس او كاري اف تي اكس. انا راه اكس او كاري بحال هادي، ما بغيتش نعاود نكتبها، هادشي كامل يطون فيغ زيرو راكم عارفين علاش. دونك كتبقى ليا هادي هي من زيرو بلس لانفيني اكس او كاري اف دو اكس تي اكس، وغادي نعوضوها القيمه ديال بليكواسيون ديالها تي اكس. فوالا ماشي ليكواسيون، لا فونكسيون تي اكس سي بون. ودابا غادي ندير عاوتاني لانتيغراسيون باغ بارتي نفس الطريقه اللي شفنا قبل وتخرج لنا نفس الريزولطا. غادي تكون عندي u هي x au carré، u prime هي 2x، نحط v prime هي هلا، وهنا v هي moins 2t. عاوتاني غادي نديرو هادي في هادي وسط معقوفتين ديريكتومون موان لانترفال ديال الضرب ديال هادو، صافا دوني كومبيان. دونك غتولي عندي او اكس كاري، دونك هنا تولي عندي اكس او كاري فوا 2 موان 2 اكس من زيرو بلس لانفيني موان نحل القوس، نحل الانتغرال من زيرو بلس لانفيني ياك. هادي غتطرف في هادي غتولي موان دي، فوالا هادي واش غتخرج غتولي بلس. دونك عاوتاني بالكالكول غتولي عندك هادي ما نقيسهاش حتى فوالا تولي عاوتاني 1 موان دومي او موان 4 تي من زيرو بلس لانفيني. هادي فاش تعوضها تعطيك زيرو عاوتاني موان زيرو بلس هنا عاوتاني زيرو موان هنا فاش نعاود تعطيك زيرو موان ان دومي بلس. فوالا دونك غادي تعطيك بلس 2. دونك لا فاريونس راه هي ان دومي موان ان دومي او كاري. علاش؟ حيت قبيله خرجت لينا او اكس هي ان دومي، صافا دوني 1 sur 4. فوالا لا فاريونس. Et pour l'écart type de x, c'est la racine de la variance, اللي هو 1 demi encore. C'est bien. بغيت نقول لكم عافاكم هنايا فيما كاينه تي رجعوها اكس، راه غير مع الزربه كتبت في بلاصه ما ندير اكس درت تي. دونك هنا راه خدام غير باكس، ما خدامش كاع في فاريابل تي. فوالا اكس سي بون. دابا نمشيو لا كيسيون الجايه اللي هي لا كيسيون الجايه كتقول لك عندنا ايغريك، عطاك اون فاريابل جديده اللي كتبها اون فونكسيون دو لا فاريابل اللي ديجا خدمنا بها. هذه هي كتكون بزاف، كيعطيك اون فاريابل جديده اون فونكسيون دو لا فاريابل اللي ديجا خدمنا عليها. دابا شنو هاد لا فاريابل ايغريك اللي كتساوي 2 زائد 5 اكس ياك؟ هاد اكس هي لا فاريابل اللي خدمنا عليها قبل. قالك ديتيرميني لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. دابا هنا غنجبدو لا فونكسيون دو ريبارتيسيون، ومن لا فونكسيون دو ريبارتيسيون غنجبدو لا فونكسيون دونسيتي. غير باش ديروا الفرق، هنا كانت عندنا لا فونكسيون دونسيتي جبدنا منها
لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. دونك دزنا من اف صغيره لاف كبيره. هنا فاش غنجبدو اف كبيره غندوزو من اف كبيره لاف صغيره، غير باش تعرفوا الفرق بيناتهم. فاش كنبغيو نديرو هاد الترانسميسيون راه ها الميثود اللي كنستعملو، وفاش كنبغيو نديرو الترانسميسيون راه ها الميثود اللي كنستعملو. سي بون. دونك دابا نحطو لا فاريابل الجديده ديالنا y تساوي 2 بلس 5x، ونشوفو كيفاش نجبدو منها لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال y من هاد الدوني هادي، ومن بعد نجبدو لا فونكسيون دو دونسيتي. الا بغيتو تدعمونا وتشجعونا باش نعطيو اكثر، ما تنساش انكم ديروا سبسكرايب، جيم لاباج فيسبوك، وبارطاجيو هادشي مع لي زامي ديالكم، وهكا ان شاء الله غنفاليديو كاملين. الوغ دابا ركزوا معايا مزيان. 5 ولا 4 المهم. سوا y variable aléatoire continue تساوي 2 بلس 5x. فوالا مزيان. تبعوا معايا هادشي بالترتيب. الوغ عندنا غادي نسميوها كما قال لنا هو جي y هي لا فونكسيون de répartition. دونك ملي جي y لا فونكسيون دو ريبارتيسيون في هاد لو كا هذا فاش كيعطينا اون فاريابل جديده اون فونكسيون دون اوتر، كيقولنا جبدو فونكسيون دو ريبارتيسيون، ها اللي غتفكنا f de a كتساوي لا probabilité de x صغر من a. هي هادي اكزاكتومون. هنايا حنا هاد ا غادي نديرو تي باش نكملو بلا فاريابل تي. داكوغ ولا وي فوالا. دونك عندنا جي y دو تي هي شحال؟ هاي حيت جي راه فونكسيون دو ريبارتيسيون، دونك جي صغيره فونكسيون دو دونسيتي. داكوغ. دونك جي كبيره دو تي اللي بحال اف كبيره دو ا هي بي دو اكس صغر من ا. دونك هادي هي شنو هي لا بروبابيليتي ديال y. هاد اكس و y اللي كنديرو هنا باش كنعرفوا علينا فاريابل كبيره خدامين سي صغر من تي، ونعوضوا y بالقيمه ديالها. y شناهي؟ راه هي 2 بلس 5x صغر مناش من تي. بيان سور شنو اللي كيساوي هادي؟ لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دو y. دونك غادي نجيبو كلشي للطرف الاخر ونخليو x هنا تعطينا x صغر من t moins 2 sur 5. حنا بدينا نقربو. دونك المعقول هاد لا فونكسيون دو ريبارتيسيون جي y دو تي ولا دو اكس تقدر تخدم حتى باكس. هنا ماشي ضروري تي، انا بغيت ندير تي باش ندير شويه ديال الديستينكسيون، ما تخلطوش في اول اكزرسيس، ما تلفوش. دونك لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال y كتساوي هي لا بروبابيليتي ديال اكس صغر من هادشي. شنو هي لا بروبابيليتي ديال اكس؟ لا بروبابيليتي ديال اكس صغر من ا راه هي اف كبيره دو ا. ايوا حنايا دابا وضحت عندنا الرؤيه. دونك هادي راه هي اف كبيره ديال هادشي، اف كبيره ديال تي موان 5. حنا ديجا عندنا هادي. شنو كنا لقينا؟ اف دو اكس ولا اف دو تي. كنت جبتها باف دو تي. اف دو تي كنا قلنا هي واحد موان 2 على بويسون موان اكسبونونسيال موان دو تي سي تي كبر من 0 و 0 سينو. هادي كنا جبدناها هي اللي تنفعنا هنايا. دونك دابا اش بقى لينا ما نديرو؟ بقى لينا ما نشوفو هاد تي موان دو اكس بحال هادي كامله مثلا هي ا، خاصنا نعوضوها واش هنا ولا هنا. سا ديبون شنو؟ سا ديبون هادي كامله واش كبر من 0 ولا صغر من 0. فهمتوا؟ دونك سي تي موان 2 5 كبر من 0 راه غادي تعوض هاد اف ديال هادشي كامل غادي تعوض هنايا. دونك شنو؟ دونك جي y t la fonction de répartition de y est égale 1 moins 2 t moins 2 5. والو شديت هادشي كامل عوضتو في هاد t. و سي t moins 2 sur 5 صغر قطع من 0 جي y t est égal à 0.
فهمتوا دابا كنظن انكم فهمتوا مزيان. دابا اش بقات لينا حاجه واحده، سي كو نديو كلشي ونخليو هاد التيب بوحدها. اش تولي الا ديت 5 هنا ومن بعد ديت 2 غتولي عندي او فينال جي ايكغيك. نكتبها بلون اخر باش تبان مزيانه. نزيد سي فاسيل، غير شوفوا مزيان فهموا. تسناو تنساليو نقول لكم هاد الهضره. جي ايكغيك دو تي هي 1 moins 2 t moins 2 sur 5 ياك. هادشي شنو؟ سي هاديك تي اكبر من او تساوي 2 و 0 سي هاديك تي اصغر قطعا من 2. داكوغ؟ كيفاش؟ لحقاش الا جبنا هاد 5 هنا غتولي 0، غتولي تي موان 2 كبر من تساوي 0، وغنجيبو ديك تي تولي تي كبر من 2. هادشي منين جبنا هادو. دونك ها هي لا فونكسيون دي ريبارتيسيون ديال y. دابا من لا فونكسيون دو ريبارتيسيون غنجبدو لا فونكسيون دو دونسيتي اللي هي اسهل حاجه. غادي نديرو الاشتقاق، لحقاش كنا قلنا باللي الديريفي ديال فونكسيون دو ريبارتيسيون راه هي فونكسيون دونسيتي. وي الديريفي ديال فونكسيون دو ريبارتيسيون هي الدونسيتي، والفونكسيون دو ريبارتيسيون هي البريميتيف دو فونكسيون دو دونسيتي. فوالا غادي ندير هنايا. دونك غادي ندير الديريفي ديالها باش غادي نجبد. لو غنعاود نكتب شحال كانت خرجت ليا جي ايكغيك دو تي. جي ايكغيك دو تي كانت خرجت هي نعاود نرجع 1 موان اكسبونسيال. بغيت نشر هادوك موان 2 sur 5 تي و موان 2 sur 5 تي موان بلس 4 sur 5. فوالا هنا 0 سي تي أكبر من تساوي 2 سي تي أصغر قطعا من 2. فوالا دونك باش نجبدو خامسا باش نجبدو لا فونكسيون دو دونسيتي. لا فونكسيون دو دونسيتي اللي هي جي صغيرة جي إيكغيك صغيرة راه هي غادي نديرو الاشتقاق ديال هادي 0. الوغ راكم عارفين اكسبونونسيال ديال او الاشتقاق ديالها راه هو الاشتقاق ديال او اكسبونونسيال او. دونك هي اللي غادي تكون هنايا. دونك هادي مشات قلنا 0 غتبقى لينا هادي. دونك غادي تهبط هاد موان 2 5 موان 2 5. علاش؟ حيت الاشتقاق ديال هادي كامله راه هي موان 2 5 موان 2 sur 5 فوا موان الاكسبونونسيال ونعاودو نحطوها هي هنا. راه 0 0 ما تبدل حتى حاجه. سي تي صار من او سي تي اكبر من او. ايوا صافي هادي غتولي بلس حاجه تمشي مع هادي. ايوا فوالا هي لا فونكسيون دونسيتي. وانتوما فهمتوا مزيان. غنعاودو نرجع باش بحال نديرو اون ريكابيتولاسيون. الوغ شوفوا معايا. اول حاجه عطانا فونكسيون دونسيتي، عطانا فيها ان انكونيو. جبدنا هذاك الانكونيو. منا جبدناه من لا ريلاسيون ديالاش ديال من موان لانفيني بلس لانفيني ديال فونكسيون دونسيتي تيغال 1. ومنين جبدنا لانكونيو من بعد كيفاش دزنا من الفونكسيون دونسيتي لفونكسيون دو ريبارتيسيون. باش ندوزو من لا فونكسيون دو دونسيتي لفونكسيون دو ريبارتيسيون شنو درنا لا ريلاسيون ديال ان اف دو تي كتساوي من موان لانفيني تي لا فونكسيون دو دونسيتي. واعر هاد اللعيبه هادي من موان لانفيني تي لا فونكسيون دو دونسيتي. صافي وكملنا. حطينا هاد تي بزاف ديال البلايص على حساب كان 0. حطينا التي صغر من 0 حطينا التي كبر من 0 وخدنا الخدمه ديالنا حتى جبنا الفونكسيون دو ريبارتيسيون. من بعد لي بروبابيليتي راكم عارفين لي بروبابيليتي ما حد عندنا فونكسيون دو ريبارتيسيون نبقاو نعوضو نيشان او اكس اف في اكس كيف ما وريتكم غتخدموا غير الانتيغراسيون باغ بارتي. ردوا لها البال مزيان اللي تخطئوا فيها عاودوا راجعوها. من بعد عطانا y اون فاريابل الياتوار اللي مكتوبه اون فونكسيون دو اكس. من بعد هي مكتوبه اون فونكسيون دو اكس. قال لك جبد لنا فونكسيون دو ريبارتيسيون. باش نجبدوا منها الفونكسيون دو ريبارتيسيون فوالا شنو درنا. انطلقنا من هاد لا ريلاسيون ديال الفونكسيون دو ريبارتيسيون اللي كتقول لنا اف دو ا اف كبيره دو ا
او لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دو ا هي لا بروبابيليتي دو اكس صغر من ا. دونك فوالا هادشي اللي درنا حنا، سمينا تي. نقدر ندير حتى هنا اكس، نقدر ندير ايكغيك اللي بغيت. دونك هي بي ايكغيك صغر من تي. عوضنا ايكغيك ب لا فورمولا اللي عطانا. فوالا حاولنا نجيبو اكس هنايا، جبنا كلشي لجهه اخرى. علاش؟ باش نلقاو لا غولاسيون ما بين اكس و ايكغيك. دونك في الاخر خرجت لنا بي دو اكس صغر من هادشي كامل. هادشي كامل ما تنسميوه هو ا. بي دو اكس صغر من ا، ما حد عندي اكس، دونك راه كترجع لمن؟ كترجع لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال اكس اللي شفنا اللي هي هادي. فوالا دونك بي دو اكس صغر من ا راه هي اف كبيره دو اكس، اف كبيره دو ا. دونك لقينا العلاقه ما بين لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال ايكغيك ولا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال اكس، كتبناها. بقى لينا غير هادي نشوفوها فين غتكون. فين مره غادي تكون هذاك الشيء اللي لداخل كامل كبر من الزيرو، مره غيكون صغر من الزيرو، وغادي نكتبوا لي ريلاسيون. علاش؟ حيت تبازينا على حساب اف، بويسك هنايا خدام باف. دونك هادشي اللي لداخل الا كان كبر من الزيرو غيتعوض في هاد الداله اللي فين كاينه في تي كبر من الزيرو. الا كان هادشي كامل صغر من الزيرو غيتعوض هنا. داكشي اللي درنا لتحت اكزاكتومون. انا حاولنا هادشي نبسطوه باش نخرجوا التي صافي، ومن بعد باش جبدنا الدونسيتي درنا الاشتقاق. سيتو هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. حاولوا عافاكم ديتيكتيو مزيان ليش باغي يوصل هاد ليكزيرسيس، شنو هما لي كومبوزونط اللي خدمنا بهم، ترانزيسيون من تمرين لتمرين كيفاش، فهمتي؟ اناليزو التمرين اكثر من انكم غير تحفظوه، وعاودوا واحد 3 ولا 4 فوا، ماشي باش تحفظوه ما باش، حيت شاك فوا كتعاود كيبانوا لك حوايج جداد كتزيد تفهم اكثر. كنتمنى لكم النجاح ان شاء الله. بون كوراج. راجعوا مزيان. انا غنحاول نلقى الوقت باش نكمل لكم لا لوا نورمال، سينو راه ما عندي كيف ندير. تهلاو في راسكم، وان شاء الله راه غادي نفاليديو كاملين.